مرحبا أعزائي المتابعين، مطبخ أمتي يرحب بكم. واليوم راح أقدم لكم محلبية على طريقتي، إن شاء الله تعجبكم. بس هذا الفيديو تعاون مع بعض القنوات العراقية. وهسه مثل ما نشوف بسبوسة جوز الهند مقدمة بطريقة رائعة والطريقة كلش سهلة. والبسبوسة هاي تقدمها من مطبخ حديقة الاستبرق، واللي يحب يشترك بقناته هي هاي صورة القناة. وهسه مثل ما نشوف العوامة طبعا كلش طيبة يعني كلش نحتاجها برمضان. وهالعوامة تقدمها عراس سعيد. اللي يحب يشترك بقناتها هي هاي صورة القناة. ومثل ما نشوف هذا كاستر بالبسكت، شكله كلش شهي. وهاي الكاستر بالبسكت تقدمه الطبخ بطرق سهلة، واللي يحب يشترك بقناتها هي هاي صورة القناة. وهسه مثل ما نشوف ترايفل شكل كلش يشهي طبعا، والتقديم روعة. وهاي الترايفل تقدمها ماما وفاء، واللي يحب يشترك بقناتها هي هاي صورة القناة. ومثل ما نشوف الترتيب تشيز كيك طريقة مبدعة، والعمل كله سهل. تقدمها ياسمين، واللي يحب يشترك بقناتها هي هاي صورة القناة. وهسه ويانا المبدعة همسات ناعمة قدمت لنا محلبي بالجلي، واللي يحب يشترك بقناتها هي هاي صورة القناة. وأيضا ست البيت العراقية سويت لنا عوامات بطريقة أخرى طريقتها، اللي يحب يشترك بقناتها هي هاي صورة القناة. وهنا التحلية الرمضانية من مطبخ الوصفات العراقية، طبعا كلش سهلة وسريعة. واللي يحب يشترك بقناة الوصفات العراقية هي هاي صورة القناة. وكل القنوات راح تشوفوها بصندوق الوصف. وهسه اترككم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة.